السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. جبت لكم فيديو اليوم، فيديو مغاير، فيديو الطبخ. بغيت ن partager معكم هاد البسطيله هذه، كنت درتها في رمضان في 27، كنا جاو الدار تفطرنا مجموعين ودرتها وعاد كتاب نحطها لكم. المهم خليكم مع المقادير. المهم كما كتشوفوا هذا هو الدجاج ديال البسطيله. انا راه déjà طيباتو ماما، دارتو في الكوكوت. شنو درات فيه؟ المهم الدجاج، دجاجه ونص تقريبا اللي درنا، ودرنا فيه بصيله بحال دابا دجاجه ونص. شحال من بصيله درتي ماما؟ كيلو ديال البصله، كيلو بصله مقطعه morceau ات صغيورين، وديق عارفين العطريه، سكينجبير والخرقوم، الخرقوم البلدي والخرقوم الرومي باش يعطي شوية اللون بحال هكا، وسميتو شوية ديال الزعفران وشوية السمن وزويته بلديه وروميه بطبيعة الحال، بزيره، سكينجبير كما عارفين. المهم وقرفه عواد والثومه محكومة جوج دريسات وشوية ديال السكر باش يطيب الدجاج ياخذ ديك الحلاوة. وهنايا اللوز راه كيتسلق، وها نتوما معايا تنوريكم المراحل الاخرى. المهم انا عارفه الناس كاملين راه كيصاوبوا بسطيله، ولكن ما عرفتش انا هي الطريقة ديالنا، كاين واحد الاختلاف بسيط حنايا في البيض. المهم تتشوفوا معايا في la vidéo كيفاش حنا كنديروا ليها، وبقاو معنا حتى الاخر ديال la vidéo. هي البسطيله ديالنا حنا وجدناها، طحنا اللوز، درنا فيه شوية ديال المزهر وشوية ديال المسكه حره والقرفه وسنيده وطحناهم. وهنا الدجاج بعد ما طاب فرتتناه، حيدناه من المريقه فرتتناه. وهنا الكبيدات سلقناهم بوحدهم وعاد درتهم في هذيك الدغميره ديال الدجاج اللي بقات. وهنايا شنو اخر بقى لينا؟ هي هذا هو الفرق ما بيننا وبين البسطيلات اللي كديروا. حنا كنديروا بسطيله تنسلقوا البيض وتنحكوه، ما كنديروش في la sauce ديال الدجاج، كتجي هكا مسلوق، كتجي في الحقيقة احسن. جربوها، حيت انا كنشوف في اليوتيوب كنلقى اغلبية تقريبا كلشي كيديروا نفس الطريقة، يعني كيديروا البيض في المرقه، حنا لا كنسلقوه. المهم هنايا درنا واحد 7 البيضات سلقناهم وحكيناهم، وهذه الكبده زدناها هنا. هذه الزيت، هذا الزيت اللي قليت فيه اللوز، هذه الزيت اللي قلينا فيها اللوز، راه حيت ماما هي اللي مسكينه كتتقادها. سميتو هنا الورقة راه كدهنها في الطاوه، وغدهنها بشوية البيض وهذا والزيت اللي قلينا فيه اللوز باش كتلصقها كما كتشوفوا. ديما تنقلبوا الورقة على الجهة الحرشه. اييه، ومي كنديروا ديما الجهة الحرشه هي اللي كتكون من التحت، من الداخل، من الداخل الجهة الحرشه. المهم وها نتوما تنقادوها نوريكم. ها نتوما كما كتشوفوا راه الطبقة الاولى راه قادات الورقة، دارتها باللوز. حنا درنا الطبقة الاولى اللوز، والطبقة الثانية غادي نديرو الدجاج، والطبقة الثالثة غنديرو فيها البيض، وعاد غادي نعاودو نديرو اللوز الاخر. البيض تندير شوية البيض، نديرو شوية البيض نص نص صافي، لا كنزرب ما كيبقاش هذاك اليدام، البيض راه كينشف. حنا كنديروه محكوك في المرقه، voilà. تيديروا فيها كيخطروا به المرقه، تيخطروا به la sauce. حنا كنديروا البيض محكوك باش كينشف حتى الزيت ديال اللوز، وهذا تيبقاش مية، كتبقاش ميها. لا ملي كتحضر ماما صافي كنخليها هي كتصاوب لي كنصاوبها، كندير الطريقة ديالها. المهم ها هي كتتقاد، وراه بريوات في الفران. هادو تن partager معاكم ونقول لكم شنو باش كنعمرو. ما مخلط هنا البيض الحوت، المهم مخلطين. والطويجين هاو panaché الزيت ديال كان دومينوكس ديال اسبانيا، هذا جاب. هنا كما كتشوفوا قطعنا هذيك الورقة اللي شاطت، ايوا وكنديروها هنايا غنسوقوا بها. المهم تنوريكم الطبق النهائي. هذا طويجين ديال الكفتة والجلبانه. المهم تا هو غنبارطاجيه معكم. حكيت فيه بصيله وشوية ديال المعدنوس والتحميره، البزار، كمون، شوية ديال الخرقوم بلدي، وغادي نديرو يتشحر فوق البوطه ونوريكم شنو غادي نزيد فيه. المهم كما قلت لكم الطواجين ديال الكفتة والجلبانه، راه درت فيه البصيله وهذا، وغادي نزيد عليه واحد الثومه، جوج فصوص ديال الثوم مع الحكوم وسميتو، وغادي نزيد عليه واحد جوج حبات ديال المطيشه وزيت الزيتون درتو وديك المائدة، واحد المعلقة ديال، ماشي معلقه غير شوية، نص معلقه ديال المطيشه الحك، وغادي نشحرو مزيان وغادي نخليه يطيب. من هاد طيب المطيشه عاد نوريكم غنزيد فيها الجبانه والكفته، نخليه حتى يطيب وعاد نزيد عليه البيض. المهم انا غنوريكم، بقاو معنا. وهذا الطاجين اللي قلت لكم بعد ما زدت فيه الجلبانه والكفته كويورات وخليته تيغلي تيطيب، وغنزيد فيه البيض نوريه لكم. وهذا العصير اللي غادي ندير، المهم هو غنخرج منه العصير بزاف. المهم فيه حامضه وليمونه مقشرين، كتقطعيهم طريفات، كديري شوية السنيده. المهم بغيتي الا كان عندك العسل ديما الاحسن ديري جوج معالق ديال العسل، وغادي نطحنو وغندير فيه واحد لتر ديال الماء. انا مع دابا غندير بزاف، درت جوج ليمونات وجوج حامضات، نتوما على حساب الناس ديال شحال عندكم شحال نتوما. المهم غادي نطحنو وغادي نصفيه، وعاد غندير فيه جوج بنانات، هي normalement ندير دابا جوج بنانات، وغادي نطحنو. ملي غنطحنو غادي نصفيه من داك القشور ديال الليمون والحامض، وغادي نخليه، بغيت نخليه نشربوه بوحدو، والنص غادي ندير فيه fraise. المهم اللي بغيتو نتوما وشنو عندكم، fraise عندكم الخوخ، عندكم mangue، عندكم papaye. المهم انا غندير نص papaye و fraise، والنص غادي نخليه غير الحامض والليمون، راه كيجي غزال صراحة. المهم دابا غادي ندير جوج بنانات، غنزيدو جوج بنانات مع هذا. حنا الصراحة درنا المقادير مدوبله، كنديرو اكثر، نديرو ثلاث البنانات باش يجي شوية هكا. ها هما غادي نزيدو عليه لتر ديال الماء، غادي نحطوه. المهم هذا العصير بعد ما سميتو صفيتو، انا غادي نخويه في القرعة وهكا تيجي. انا غنخليه النص هكا، والنص غادي نزيد عليه fraise، وهذا كي تيجي زوين، وانت المذاق ديالو زوين. المهم غيجربوه. وهنايا الطويجين ديال الكفتة والبيض، ها هو الشكل النهائي ديالو هو هذا. وبسطيله ها هي كتقرمل في الفران، غنديرو فيها نكبو السخون، نخليه يبرد واحد شي. قلت لكم غنخليه يغلى وتيغلى ونخليه شوية يدفع، عاد نخوي على هاد les fruits. غنخوي النص ونزيد النص الاخر ديال هادشي اللي بقى ليا، وديك الساعة نوريكم شنو غندير. المهم هنايا راه بعد ما شوية برد دفيته شوية، خليته دفا شي شوية، انا غنكبو على هاد الخليط بشوية بشوية، ما نكبش في خطره، هانتوما غير بشي شوية. المهم بعد ما خوينا هذاك الشيء غادي نخويو داك الشيء اللي بقى ديال les fruits. المهم انا مخدمه يديا لان كنزرب. الطبقة الثانية نعاودو نخويو عليه ال flan اللي بقى. المهم بعد ما خويت ال flan كامل اللي بقاو ليا غادي نغطيه سميتو هذا، وغادي ندخلو للثلاجه ونخليه حتى يبرد السلوفان، وغادي نخليه حتى يبرد. ديك الساعة غنوريكم كي غيجي. يلا بشوية ديال زوقته بشوية ديال les fruits secs، وهذا شوية الكراميل عندي ديال ال flan تا هو زوقته فيه. متنساوش ب like، متنساوش ب like، ما تنساوش ب like، عندكم dislike لا حشومه. المهم هذا هو هذا، ما عرفتش انا طلق ليا الماء بقى في الثلاجة، حطيناه مع شوية الدلاح. ايوا وحنا غادي ناكلوه في السحور وبالصحه والراحة بصحتكم. وهنا كنسالي معكم la vidéo. نتمنى اليوم هذا الفطور ديالي يكون عجبكم. راه ماشي يعني فطور كنديرو ديما، هذا غير فطور حيت جاو دارنا وفطروا معايا، داكشي علاش شوية درنا داكشي بزايد. يلا بصحتكم والله يتقبل صيامكم وبصحه فطوركم. مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.